تطور. ولا باغي تشري روح نصنع بيناتكم. خويا. السلام ورحمة الله. واش راك مدخل لنا اليوم للسوق؟ Ibiza. Ibiza 2000. 2019 FR plus، ماشي 180. ماشي 180، شحال راك سامع؟ عطونا 348. 348، اللهم بارك. واش فيها peinture؟ فيهاش. ما فيهاش peinture والو؟ zéro، والو والو. 343 راك سامعها اليوم في السوق تاع بوقادير؟ 48، 48. السوق تاع بوقادير. واه، مازال والبرا عطاونا 60. 360. واه. الله يبارك، وين راك معول على البيع تاع شحال؟ البيع تاعك؟ 2080. 880. واه، الله يبارك. يعني revendeur انت ولا كساب؟ واه، revendeur. معاود. واه. معاود سوق revendeur. Justement راني نحوس عليك، جيتني اليوم مع كنت نحوس على les revendeurs، على الاقل شوية يعطينا كلمة للمشاهدين. بزاف اللي راهم يقولوا les revendeurs راهم يربوا في دراهمهم، بزاف راهم يقولوا هما لهم يطلعوا في السوق. واش توجه كلمة للمواطن الجزائري؟ هذه كل واحد، وكاين اللي يسوم، كاين اللي يسوماني يسوم طاوه طاوه يقول لك طاوني، وكاين اللي ما طاواش يقول لك طاوني. Revendeur يشري حاجة تاع 300 حوس يبيعها يدي فيها 30 20، زعما تقدر نقنو. يدي ولا ما يديش. ماشي يدي 20، يدي 30، يدي، قادر ما يديش، قادر يخسر. قادر ما يديش، انا على حسب شريته هو وباك شري l'affaire. على حسب شنو؟ على حسب شريته هو. انت كي راك تشوف السوق اليوم هو؟ السوق ما كاش كاع، لا بيع لا شراء لا والو، السوق حابس، واه. Ibiza هذه في وقتها 2019 شحال كانت تدير؟ كنت ندير 280، 270. دروك راهي في 380، 400. إيه. وقتها تقدر تقول لي انت راك revendeur، انت تقدر تقول لي كيفاش حتى الحديد راه داير هكذا، est-ce que Matériel ما كاش. أه؟ ما خدم matériel ما كاش، ايه، بيع وشرا راه كاع هي راهي حابسه العام هذا وحده. من العام اللي فات كان غالي. واه، كان عام بصح كان متحركة شويه، كان بيع وشرا كان كاين، كنا نشرو بالسومه فين كنا نبيعو. ما انت شحال راك طالب في هذه ال Ibiza؟ 80. طالب فيها 380. 380، واه. 380. واه. ودراهمك وين؟ صراحة الا بغيت تصارحني، لا ما عليه حاجة privée، لا ما بغيتش normal. دراهم ما نقدرش نقول لك شحال. À peu près. ما يعطيكش نقول لك شحال، طاحت لي في بدله هذه، طاحت لي في بدله. خويا واش راح نقول خويا، ربي يجيب لك السوق ان شاء الله والحلال يطلع وربي يوفقك ان شاء الله بربي. السلام عليكم.